طبعا نصلي على رسول الله، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد. إيه، أخت العروسة هي اللي بتتكلم وبتحكي المشكلة. عروسة اتخطبت لراجل كويس، ما كانش فيه فترة الخطوبة مشاكل، يعني حاجات بسيطة كده. اتخطبت سنة وفرشت بيتها وشورت نفسها أحسن شوار واتجوزت. طبعا ليلة الدخلة يعني العريس يدخل على العروسة حاجة طبيعية، يعني ما دخلش عليها ولا تاني يوم ولا تالت يوم، مش عارف يدخل عليها، عنده عجز جنسي. فطبعا أي أم يوم الفرح بتاع بنتها بتطمن عملت إيه كده. الأم كلمت بنتها قالت لها يا ماما لسه ما حصلش. تاني يوم وتالت يوم، المهم مش عارف يدخل عليها، يعمل ايه؟ يجيب لها صاحبه. هي قاعدة في الشقة، لقت واحد داخل معاه، فبيقول لها صاحبي هيدخل عليكي وما تقوليش لحد، بعد كده حياتنا هتبقى متنظمة. صرخت وانهارت والعالم اتلمت، اغيثوني الحقوني، والله لهفضحك، والله لنا قايله لاهلي، والله لنا قايله لاهلك، والله لهفضحك. يعمل ايه؟ يدخل المطبخ ويجيب السكينه ويطعنها 35 طعنه. الجيران اتلمت ومفيش حد يكسر الباب وينقذها، محدش دخل الشقه، كانوا خايفين الا بعد ما ماتت وغرقانه في دمها واتقبض عليه. فالناس بقى بتقول ايه؟ بتقول ده عنده شاذ، وقال ايه يعني ملوش في الستات، له في حاجة تانية، وبيلبس قمصان بتاعت ستات، قمصان نوم، ومعروف عنه ان هو زي ما انتوا فاهمين قصدي، يعني عنده شذوذ جنسي، يعني عنده شاذ. فالأم استلمت بنتها جثة، فطبعا وهو في القفص الاتهام، والأم راحت تقول له ليه عملت في بنتي ليه كده؟ كنت سيبها لي، كنت طلقها لي، هو انا بجوز بنتي عشان استلمها تالت يوم جثة؟ الأم منهارة والأخت منهارة. هي بقى اجت لاختها في الرؤية بتقول لها هاتي لي حقي، جوزي هو اللي طعني وموتني. وهو اعترف. هما كانوا شاكين ان كان حد معاه، لان 35 طعنة لوحده وماتت. ذنبها ايه بقى؟ ها، انت يعني شاذ جنسي، بتتجوز ليه؟ او عندك عجز جنسي، او يعني الكلام صعب شوية، بس مالكش في الستات، لك في بتتجوز ليه؟ بتظلم بنت الناس ليه؟ عروسة ذنبها ايه؟ اهلها ذنبهم ايه؟ يكبرهم ويتعبهم ويصورهم وتستلم بنتها جثة تالت يوم الفرح؟ مريض نفسي ما تعرفهم، عجز جنسي ما تعرفهم، انسان شاذ جنسيا ما تعرفهم. طب في الخطوبة هما بيقولوا كان عادي خالص، بيحصل مشاكل بسيطة زي اي اتنين مخطوبين. لكن لما اتجوزت هي بتقول اختها انا كلمتها تالت يوم، يوم ما ماتت لقيت صوتها مخنوق وزعلانة.
بس هي قايله لامها كل حاجه، مش راضيه تقول لي عشان ما تزعلنيش. وانا عايزه حق اختي، مش هرتاح الا لما ياخد اعدام. تخيلوا واحده عروسه ربنا ما يكتبها على حد ولا حد يشوفها، اللهم امين يا رب. ولعلمكم العروسه ميته عذراء، الغشاء البقاري زي ما هو. يبقى ده يدل على ايه؟ عنده عجز جنسي، عنده مرض نفسي، عنده انسان شاذ. بتتجوز ليه؟ ايه ذنبها؟ ايه ذنب الاسره دي؟ ايه ذنب العروسه دي؟ عشان انت عديم الضمير. حسبي الله ونعم الوكيل. ربنا يحفظ ولادنا. يعني فترة الخطوبة اتعملت عشان كل واحد يعرف التاني. هي ما عرفتش ولا اهلها عرفوا، لكن اهله عارفين. ذنبها في رقبته ورقبة اهله. مفيش ضمير. هو الجواز ده بالبلدي كده عامل زي البطيخة، لا تطلع قرعة لا تطلع حمراء. والبنت ماتت واكيد هياخد اعدام. لا حول ولا قوة الا بالله. اسمعوا المشكلة. طبعا هو بيتحاكم لسه والاخت استضافوها حتى في المحكمة جوه، وقالت انا عايزة حق اختي. انا امي بتموت. استلمت اختي تالت يوم الفرح جثة غرقانة بدمها، فعايزة حق. طبعا ربنا يجيب لك حقك ويجيب حق اختك. الاخت اجت لها في الرؤية وقالت لها انا تعبانة، عايزاكم تجيبوا لي حقي. ان شاء الله حقك جاي لك. ربنا اسمه الحق والعدل، واحنا في دولة قانون وفي دولة عدالة، وحقك هيرجع لك. وحسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم بيظلم ولية. حسبي الله ونعم الوكيل. اسمعوا المشكلة، وعايزة اقراكم واقول لكم اشوفكم على خير.